لله. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وتعالى عما يقول الظالمون علوا كبيرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، حضرة رئيس الحفل الميمون وأساتذتي الكرام وإخواني الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن مما يزيدني بهجة وسرورا أن قمت أمام حضراتكم لألقي كلمات وجيزة حول عمة الحسين رضي الله تعالى عنه. إخوتي في الله، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: آل النبي ذريعتي وهم إليه وسيلتي، آل النبي ذريعتي وهم إليه وسيلتي، أرجو بهم أعطى غدا بيد اليمين صحيفتي. إخوتي في الله، عن أم الفضل بنت الحارث رضي الله تعالى عنها إنها دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إني رأيت منكرا ليلة. قال: وما هو؟ قالت: إنه شديد. قال: وما هو؟ قالت: رأيت قطعة من جسدك قطعت ووضعت في حجري. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رأيت خيرا، تلد فاطمة إن شاء الله غلاما يكون في حجري. فولدت فاطمة الحسين فكان في حجري كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخوتي في الله، عن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال: لما ولد الحسن سميته حربا، فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أروني ابني ما سميتموه؟ قلنا: حربا. قال: بل هو حسن. فلما ولد الحسين فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أروني ابني ما سميتموه؟ قلنا: حربا. قال: بل هو حسين. فلما ولد الثالث فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أروني ابني ما سميتموه؟ قلنا: حربا. قال: بل هو محسن. ثم قال: سميتهم بأسماء ولد هارون، شب وشبيه ومشبه. أحبتي في الله، رغم ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم يطلب الشهادة من الله سبحانه وتعالى ويقول مرارا: لوددت أن أقتل في سبيل الله ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يريد أن يقتل في سبيل الله، والكفار يريدون أن يقتلوا النبي صلى الله عليه وسلم. فكان أمر الله سبحانه وتعالى هواية النبي وهواية الكفار. لو يكمل هواية النبي صلى الله عليه وسلم والكفار يفرحون ويقولون: نحن قطعنا النبوة. فبذلك الله سبحانه وتعالى أقتل سبط النبي صلى الله عليه وسلم. ألم الأسباط يكون ألم الوالدين، قتل الأسباط يكون قتل الوالدين. فبذلك الله سبحانه وتعالى أنال مشرف شهادة الحسين وأفرح نبيه وأنجى قتل نبيه وأخدع الكفار. كما قال شاعر: ويلك يا قاتل الحسين لقد، ويلك يا قاتل الحسين لقد بؤت بحمل ينبئ بالحامل. أي هباء حبوت أحمد فيه،
حبوت أحمد فيه، حفظته من حرارة الثاكل، تعال فاطلب غدا شفاعته، تعال فاطلب غدا شفاعته، وانهض فرض حوضه مع النائلين. وأخيرا أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو